السلام عليكم، معكم سيف وقصة جديدة. قصة اليوم بتكون جدا جميلة، أوعدكم أنكم راح تستمتعون بهذه القصة. رحلة إلى المجهول. قبل ما نبدأ في القصة لا تنسى الاشتراك وكتابة كومنت أسفل هذا الفيديو تشجيعا لنا. في أحد المدن الكبيرة في الخليج كان يعيش شاب اسمه علي. علي كان عنده شغف كبير بالمغامرات واكتشاف أماكن جديدة، لكنه كان يعيش حياة روتينية مليانة بالشغل والمسؤوليات اليومية. كان دائما يحس أن في شيء أكبر ينتظره في مكان ما. في يوم من الأيام هو جالس في مقهى يشرب قهوة، دخل عليه رجل كبير في السن، شكله حكيم وعليه هيبة، وجلس جنبه وقال له: يا ولدي، ودك تخوض مغامرة ما راح تنساها طول عمرك؟ علي هنا شعر بالحماس وحس بالتوتر في نفس الوقت، لكنه كان جاهز لأي شيء يغير حياته الروتينية. رد عليه: أكيد يا عمي، أنا مستعد. الرجل الشايب أعطاه خريطة قديمة وشوي مشترة وقال له: هذا الخريطة يا ولدي بتاخذك لمكان ما اكتشفه أحد قبل، بس بتحتاج شجاعة وصبر. هنا علي صار مرة مستعد. بدأت رحلة علي في اليوم التالي. أخذ الخريطة من الرجل الشايب وطلع للمجهول. الخريطة كانت مليانة رموز غامضة وأماكن ما قد سمع عنها من قبل. قادتها الخريطة إلى واد عميق تحيط به جبال شاهقة، وفي أسفل الوادي كان في مدخل لكهف مظلم. علي دخل الكهف بشجاعة، ومع كل خطوة كان يسمع صدى خطواته يتردد في جدران الكهف. الظلام كان حالك، لكن علي كان معه مصباح صغير ينير له الطريق. بعد مسافة طويلة وصل لغرفة واسعة مليانة بالكتابات القديمة والرموز الغامضة. هنا علي بدأ يدرس الرموز والكتابات، واكتشف أنها تحتوي على إشارات لحل لغز قديم. علي كان يحب الألغاز والأحاجي، فبدأ بفك رموزها بعناية. بعد ساعات من التفكير والبحث لقى مفتاح قديم مخبأ بين الصخور. أخذ علي المفتاح وواصل رحلته. قادته الخريطة إلى نهر صغير يتدفق بين الجبال. كان عليه يعبر النهر ليكمل رحلته. استخدم علي شجاعته وقوته البدنية لعبور النهر بسلام. في الجهة الثانية من النهر وجد مدينة مهجورة كانت تبدو كأنها خرجت من صفحات التاريخ. علي بدأ يستكشف المدينة، وكل زوايا فيها كانت تحمل قصة خاصة. وجد أشياء غريبة وكنوز قديمة تحكي حكايات العصور القديمة. في قلب المدينة وجد مكتبة ضخمة تحتوي على كتب ومخطوطات قديمة. بدأ يقرأ هذا الكتب واكتشف أن المدينة كانت تعيش في ازدهار حتى دمرتها كارثة غامضة. علي استمر في استكشاف المدينة ولقى أخيرا باب سري في أحد المباني القديمة. استخدم المفتاح اللي لقاه في الكهف لفتح الباب، وكشف عن غرفة مليانة أسرار. الغرفة كانت تحتوي على أدوات قديمة ووثائق تبين أن المدينة كانت تبحث عن معرفة سرية. بينما كان علي يستكشف الغرفة وجد مذكرة كتبها واحد من العلماء القدماء. المذكرة كانت تحتوي على تعليمات لتجميع جهاز قديم يكشف أسرار الكون. علي بدأ بتجميع الأجزاء بحذر، وبعد ساعات من العمل الشاق قدر يكمل الجهاز. عندما شغل علي الجهاز انبعث ضوء ساطع ملأ الغرفة. فجأة شعر علي أنه ينتقل إلى عالم آخر. وجد نفسه في حقل واسع بالألوان والأضواء وكأنه في حلم. بدأ يستكشف هذا العالم الجديد ولقى أنه يحتوي على مخلوقات غريبة ومناظر طبيعية خلابة. بينما كان يمشي في هذا العالم التقى بمخلوق حكيم اسمه ليان. ليان شرح لعلي أن هذا العالم هو مكان للمعرفة والتعلم، وأنه يمكنه أن يكتشف أسرار الكون والوجود. علي بدأ يتعلم من ليان ويكتشف أسرار جديدة عن الحياة والطبيعة والكون في هذا العالم الجميل. واجه علي تحديات جديدة كان عليه أن يتخطاها ليكمل رحلته. في أحد الأيام واجه علي وحشا كبيرا يهدد القرية اللي يعيش فيها. بقوته وشجاعته تمكن علي من التغلب على الوحش وحماية القرية. وفي يوم آخر كان علي يمشي في الغابة لما سمع صراخ شخص يستنجد. ركض علي نحو الصوت ووجد فتاة صغيرة محبوسة في قفص. هنا علي استخدم ذكائه ومهاراته لفك القفص وإنقاذ الفتاة. أصبحت الفتاة صديقة لعلي وساعدته في العديد من المغامرات. اكتشفوا معا كنوزا قديمة وأسرارا مفقودة. وبينما كانوا يستكشفون أحد الكهوف هنا حصل مخطوطة تشير إلى مكان كنز كبير. قرر علي والفتاة البحث عن الكنز. بعد أسابيع من البحث والتحديات وجدوا أخيرا الكنز المدفون. لكن الكنز لم يكن مجرد ذهب وجواهر، بل كان يحتوي على كتب قديمة تحمل أسرار عظيمة عن الكون والحياة. علي بدأ يدرس هذه الكتب واكتشف أمور ما كان يتخيلها. أدرك أن المعرفة
هي الكنز الحقيقي، وأن رحلته لم تكن فقط لاكتشاف الأماكن جديدة، بل لاكتشاف ذاته ومعرفة المزيد عن العالم ومن حوله. بعد فترة طويلة من المغامرات والتعلم، علي حن إلى الوطن وقرر الرجوع إلى عالمه الحقيقي. عاد إلى مدينته وهو يحمل في قلبه علما ومعرفة جديدة. أدرك أن الرحلة كانت تجربة لا تنسى، وأن المغامرات الحقيقية هي في البحث عن الذات واكتشاف أسرار الحياة. قرر علي أن يشارك قصته مع الآخرين ليلهمهم ويشجعهم على تحقيق أحلامهم ومواجهة تحديات بشجاعة وصبر. هنا علي بدأ يروي قصصه في مقاهي المدينة، وأصبح الناس يحبوا يسمعون مغامراته. لكن في أحد الليالي بينما كان علي يروي قصة مغامراته، دخل عليه الرجل الشايب اللي أعطاه الخريطة. ابتسم الرجل الشايب وقال: يا ولدي، أثبتت أنك شجاع وصبور، والآن قد حان الوقت لتكمل رحلتك. علي مرة ثانية شعر بالحماس وأخذ خريطة جديدة من الرجل العجوز. الخريطة كانت تشير إلى أماكن جديدة وتحديات أكبر. بدأ علي رحلته الجديدة وهو يعرف أن المغامرة لم تنتهي بعد، وأن هناك دائما المزيد لاكتشافه. استمر علي في رحلاته ومغامراته، واكتشف أن المعرفة لا حدود لها، والجميع متفق على هذا، وأنه كلما تعلم أكثر كلما زاد شغفه بالاكتشاف. قصة علي أصبحت تروي في كل مكان، وأصبح رمزا للشجاعة والإصرار في مغامراته الجديدة. وواجهت علي تحديات أكبر وأصعب من اللي كان واجهها في قبل. في إحدى المغامرات كان علي يتسلق جبل شاهق للوصول إلى معبد قديم. استخدم علي كل مهاراته وقوته البدنية لتحقيق هذا الهدف. وبعد أيام من التسلق الشاق، وصل علي إلى المعبد. في المعبد وجد علي نصوص قديمة توضح له أماكن سرية تحتوي على كنوز ومعرفة مخفية. قرر أن يتبع هذه النصوص ويستمر في رحلته. اكتشف أن هناك العديد من الألغاز والتحديات التي عليه حلها والحصول على هذه الأماكن. بينما كان يتنقل من مكان إلى آخر، التقى بأشخاص جدد. طبعا هذا الأشخاص ساعدوه في رحلته. أحد هذه الأشخاص كان رجل حكيم يعلم الكثير عن التاريخ والأساطير القديمة. قدم لهذا الرجل نصائح قيمة وأرشده إلى أماكن جديدة لم يكن يعلم عنها. في إحدى المغامرات وجد علي نفسه في واحة خضراء وسط الصحراء. كانت الواحة مليانة بالنباتات والأشجار المثمرة. قرر أن يستريح هنا لبضعة أيام ويستمتع بجمال المكان، لكنه لم يكن يعلم أن الواحة تخفي سر كبير. بينما كان يستكشف الواحة، وجد كهف صغير يحتوي على مخطوطات قديمة توضح أن الواحة كانت في السابق مدينة عظيمة دمرتها كارثة طبيعية. قرر علي أن يبحث عن المزيد من الأدلة والآثار التي تثبت هذا الكلام. بعد أيام من البحث، وجد علي بقايا مباني وآثار تثبت وجود هذه المدينة. أدرك أن الواحة كانت تحتوي على حضارة عظيمة اختفت مع مرور الزمن. قرر أن يشارك اكتشافاته مع العالم ويجعل هذه القصة معروفة للجميع. استمرت مغامرات علي وهو يستكشف أماكن جديدة ويكتشف أسرار قديمة. كل مغامرة كانت تحمل معها تحديات جديدة وألغاز معقدة، لكن علي كان يتغلب عليها بشجاعة وذكائه، وكان يدرك أن كل تجربة تضيف إلى معرفته وتجعلها أقوى وأكثر حكمة. وفي نهاية رحلته عاد علي إلى مدينته وهو مليء بالقصص والمعرفة. قرر أن يكتب كتاب ويوثق فيه كل مغامراته واكتشافاته، وأصبح هذا الكتاب من أشهر الكتب، وألهم العديد من الشباب للسعي وراء أحلامهم وتحقيق مغامراتهم الخاصة. وبهذا انتهت مغامرة علي. لكن المغامرات ما تتوقف أبدا مع قناة سيف. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الإشعارات لتوصلكم كل جديد، وكتابة كومنت تشجيع لهذا العمل الجميل لنواصل إلى أجمل القصص. أتمنى تكتبوا لنا قصص تحت هذه القصة إذا ودكم نتكلم عنها. إلى قصة جديدة نلقاكم.